سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم ديكو يديلي ديريا. اليوم حنديرو كيف ان فلون شوكولا يوالم من السهرات الرمضانيه. الوغ لي زانغريديون لازم لنا 100 غرام شوكولا، 60 غرام سكر و6 صفار بيض. الشوكولا تقدروا ديروا شوكولا وليكم شوكولا نوار كيما حبيتوا، ونصف ريد الحليب 1 مليلتر دو لي. لكيفية التحضير لازم نبداو نغلو الحليب مع الشوكولا، ندوبوها في الحليب ولازم يلحق لدرجة الغليان، يفو الفيغ بويير، ونخلطو بيان من الديبي باش هكا ما تحرقناش الشوكولا. فوالا نكملو نخلطو ديبي بيان حتى هديك الشوكولا تذوب، ويفو بيان راكلي في لي بور هكا ما تنحرقش بيان سور. وكي نتاكدوا من الشوكولا دابت نخلوه يغلي. اي اون اتوندون يغلي نجوزو لا دوزيام ايتاب. هنا راح نخلطو لي جوندف مع السكر، ويفو بيان لي بات حتى لو ميلونج بلونشي، لازم الخليط يبيض. قلنا 6 صفار بيض مع 60 غرام سكر، خلطوهم بيان بالباتور حتى الخليط تاعنا ابيض كما قلنا. اون ميم طون راهو الحليب راهو يغلي فوق النار، نستناوه يغلي باش هكا لو فيرس سور هذا لو ميلونج. هذا ما كان، هي طريقه فريمون سهله وتجي بنينه بزاف. انا نديرها بزاف في سهرات تاع رمضان ولا في الصيف. هي سو مونج بيان فرواد، فريمون سي ان ديليس، والدراري يحبوها كامل. فوالا on mélange bien. حتى نلحقوا لهاد القوام وهاد لا كولور. فوالا وهنا الحليب راهو غلا، donc on va aller le verser sur le mélange jaune et sucre. Je suis en train de verser le lait chocolaté sur le mélange jaune et sucre. وما لازمش نحبسو من الخلاط باش هكا البيض تاعنا ما يطيبش، خاطر كما قلت لكم الحليب راهو يغلي. حنا نورمالمون نخلطوه رابيدمون، on verse هذاك لو لي on mélange rapidement. فوالا هذه هي لا غوسيت البنات، بلو فاسيل كو ça ما كاش. فوالا هنا جي بريباري دي رامكان، دوك نعمل لا بريباراسيون تاعي نديرهم في ان بيركس باسكو يطيبوا با ماري. اذا استعملتوا دي رامكان كيما تاوعي تجيك هاد لا بريباراسيون تجي بور 6 رامكان، واذا درتوهم صغار بيان سور يجيكم بلوس. فوالا نعمر فيهم ودوك نزيد لهم الماء سخون، الماء يكون يغلي نزيدوه في السنيوه ونلحقوه ابوبخي لا موتي دو رامكان. وهنا البنات بعد ما عمرت لي رامكان تاعي دوك نزيد عليهم الماء سخون يكون يغلي ونسي نلحقو ابوبخي لا موتي دو رامكان، ومن بعد نديروهم يطيبوا فوق يكون ديجا سخنتو ا 190 دوغري لمده 30 دقيقه. قلنا البنات 190 درجة 30 دقيقة. وهنا البنات هاوليك لو فلون تاعي بعد ما خرجته من الفوق لازم يكون، شوفوا كي نحركوه يكون يترعد شويه، ما يكونش حاكم روحو بزاف. هذا اللي يمد
هذيك لا تكستور اونكتوز يجي فريمون اونكتو وبنين بزاف. وهنا غير نخرجوه من الفوق نحوه من الباماغي باش نحبسوا اون ستوب لا كويسون، نحبسوا لا كويسون ونخلوه يبرد باش نديروه في الفريغو. هاوليك البنات الفلون بعد ما يكون برد، شوفوا لا تكستور تاعو والبنه ما نقولكمش عليها، سيوه وقولوا لي رجعوا لي بالخبر، فريمون بنين. هذا واش نقدر نقولكم. فوالا لي في ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت، ما تنساوش تخلوا لي جيم بيان سور اذا عجبتكم. et je vous dis à la prochaine vidéo. مع السلامه.